Donc, je passe à la dilution d'une solution aqueuse. بالعربية التخفيف ديال محلول مائي. La dilution, c'est un procédé consistant à obtenir une solution moins concentrée que la solution de départ. عملية التخفيف الهدف منها هو أننا كنحضروا واحد المحلول اللي كيكون أقل تركيز من المحلول الأصلي اللي كيكون عندي في الأول. كيكون عندي محلول مركز ومنه كنخفف كنحاول نحصل على واحد المحلول تاني أقل تركيز من المحلول الأول. Donc la solution de départ est appelée كنسموها إما solution mère ou bien solution initiale. La solution diluée كنسموها إما solution phi ولا كنسموها كذلك solution finale. Lors de cette opération de dilution, la quantité de matière de soluté A ne change pas. C'est-à-dire la quantité de matière initiale اللي خديت راه كتبقى نفسها ملي كندير عملية التخفيف. ان اسينسيال ديال واحد السوليتي A راه هي نفسها ان فينال ديال هاد السوليتي اللي هو A. يعني ملي كندير عملية التخفيف راه لا كونتيتي دو ماتيير ما كتغيرش. حنا عارفين بأن لا كونسونطراسيون مولار كيساوي لا كونتيتي دو ماتيير سور لو فوليوم. دونك لا كونتيتي دو ماتيير غتكون هي لا كونسونطراسيون فوا لو فوليوم. دونك لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال راه هو التركيز البدئي سي انيسيال فوا لو فوليوم انيسيال إتيغال لا كونسونطراسيون فينال فوا لو فوليوم فينال. مثلا كان عندي واحد المحلول خديت منه 10 مليلتر ودرت لها التحليل، درت لها عملية تخفيف لا ديليسيون. دونك لو فوليوم انيسيال راه هو 10 مليلتر والتركيز الانيسيال راه كنكون عارفو، وبغيت نحضر من هاد 10 مليلتر مثلا 1 لتر. دونك لو فوليوم فينال غادي يكون هو 1 لتر والتركيز الفينال راه ممكن نحسبو باستعمال هاد لا غولاسيون اللي كنسموها غولاسيون دو ديليسيون. دونك لا غولاسيون دو ديليسيون راه هي سي انيسيال في انيسيال تيغال سي فينال فوا في فينال. D'après cette relation, on obtient le rapport suivant. Donc le C initial à la C finale est égal V final sur V initial. هذا le rapport هذا كنسموه le coefficient ou bien كيعطيني le coefficient de dilution اللي كنرمزو ليه بالحرف F. Donc F est égal C initial sur C final اللي في نفس الوقت كيساوي V final sur V initial. Donc là, on le facteur ou bien le coefficient de dilution راه يكفي تستعمل. يعني إذا كان عندك la concentration initiale و la concentration finale كدير la concentration initiale sur la concentration finale ou bien تقدر دير le volume final sur le volume initial. Le protocole à suivre pour la préparation d'une solution par dilution. Donc أول حاجة كنديرو هو on prélève à l'aide d'une pipette jaugée le volume initial VI de la solution mère. Donc يكون عندي واحد المحلول اللي كنسموه المحلول الأصلي و بيان المحلول الأول كونسونطري اللي كيكون عندي كونسونطري كناخد منه واحد الفوليوم دوني مثلا كنرمزو في اي مثلا 10 مليلتر كناخدها بهذه الطريقة. كنستعملو هاد البيبات اللي كتسموها بيبات جوجي لأن كتكون فيها واحد تخي دو جوج هنا و لو خاصها تكون في هاد الوضعية بيربونديكولار على لا بيبات. ملي كناخدو هاد لو فوليوم انيسيال اللي بغيت مثلا 10 مليلتر، هاد 10 مليلتر جو دوا لا فيرسي دون اون فيول جوجي. مثلا بغيت نحضر 100 مليلتر كناخد اون فيول جوجي دو 100 مليلتر. بغيت نحضر مثلا 200 مليلتر كنفيرسي هاد 10 مليلتر في اون فيول جوجي دو 200 مليلتر. بغيت مثلا نحضر 1 لتر كناخد اون فيول جوجي دو 1 لتر وكنفيرسي فيها هاد 10 مليلتر اللي خديت. Et après je complète
avec de l'eau distillée jusqu'au trait de jauge هي هاد الشرطة هادي. دونك كنكمل بالماء حتى لعند هاد الشرطة. ومن بعد يستحسن ناخد كنزيد الماء حتى كنقرب لهاد الشرطة هادي، وكناخد اون بيبات وكنبقى نزيد قطرة قطرة باش ما نتجاوز هاد لو تري دو جوج. من بعد ملي كان اجوستي لو فوليوم ديالي حتى لعند هاد لو تري دو جوج، جو فيرم او بيان كنسد هاد الفيول ديالي هادي وكنحركها بوغ homogénéiser la solution. Donc هادو هما les étapes de la dilution. كاين 3: prélever à l'aide d'une pipette jauger le volume initial VE. من بعد كتاخد الفوليوم انيسيال وكديرو في الانفيول جوجي اللي كتختارها نتا على حساب لو فوليوم que vous voulez préparer. ومن بعد tu complètes avec de l'eau distillée jusqu'au trait de jauge et on agite la fiole jaugée pour homogénéiser la solution. Je passe un exercice. Donc on prélève un volume VI égal 20 ml d'une solution à cause de sulfate de cuivre 2 de concentration C est égale à 5 10 puissance moins 2 mol par litre. Ce volume est introduit dans une fiole jaugée de 500 ml, puis on complète avec de l'eau distillée jusqu'au trait de jauge. Donc la première question, quelle est la concentration de la solution phi? يعني كان عندي la solution mère ou bien la solution initiale وكان عندي la solution phi. La solution mère خديت منه 20 مليلتر والكونسنتراسيون ديالو هو CI اللي هي 5 في 10 أس ناقص 2. لا سوليسيون في لو فوليوم ديالو هو 500 مليلتر. 500 مليلتر ديال لا سوليسيون في، يعني لا سوليسيون فينال. خصنا نعرفو لا كونسونطراسيون ديالو شحال كتساوي. دونك هنا كنطبقو لا غولاسيون دو ديليسيون اللي هي سي انيسيال في انيسيال تيغال سي فينال في فينال. سي انيسيال هو الكونسونطراسيون مولار ديال لا سوليسيون انيسيال اللي هي في هاد الحالة 5 في 10 أس ناقص 2، و الفوليوم انيسيال هو 20 مليلتر كنحولوها للتر، والفوليوم فينال اللي عندي هو 500 مليلتر كنحولها للتر هي 0.5 لتر. في هاد الحالة ديال حساب ديال الكونسونطراسيون بهاد العلاقة، الا كان عندي الفوليوم انيسيال والفوليوم فينال بنفس الوحدة راه ممكن بلا ما نحول. كان عندي مثلا بحال الحالة ديالي هنا عندي 20 مليلتر و 500 مليلتر، هنا ممكن ما نحولش لان من بعد غنختازلو، واخا من بعد لا حولت راه غنختازل وغتبقى ليا نفس النتيجة. دونك من هاد العلاقة d'après cette relation de dilution, C final est égal C initial fois V initial sur V final. Donc C initial هو 5 10 à la puissance moins 2 fois 0,02 sur le volume final اللي هو 0,5. غنلقى جوج في 10 أس ناقص 3 مول باغ لتر، ولا نكتبها جوج في 10 أس ناقص 3 مول لتر موان زان. دونك هنا راه بحال حولت بحال ما حولت. انا ممكن ندير 5 في 10 أس ناقص 2 في 20 على 500 وغادي نلقى نفس النتيجة. لا كيسيون 2 لو فاكتور دو ديليسيون او بيان لو كوفيسيون دو ديليسيون. دونك هنا شفنا لا غولاسيون اللي خصنا نطبقو اف تيغال سي انيسيال سور سي فينال، اولا كنديرو في فينال سور في انيسيال. دونك بالنسبة لهاد الحالة راه عندنا بجوج، عندنا سي فينال هو 2 في 10 أس ناقص 3 و سي انيسيال هو 5 في 10 أس ناقص 2. اولا نطبق هنا في فينال اللي هو 500 مليلتر و في انيسيال هو 20 مليلتر. دونك عوضت بحال هنا درت بالكونسونطراسيون 5 10 بلس موان 2 اللي هو الكونسونطراسيون انيسيال سور لا كونسونطراسيون فينال اللي هو 2 10 بلس موان 3.
on a les volumes, on a le volume final هو 0,5 litres le volume initial هو 0,02 litres. Donc on va dire l'opération, on a le calcul ديالي كيعطيني le facteur d'élution. Donc le facteur de dilution est égal